بس واحدة الله يخليكم. قناص يا جماعة، هيك بدنا ديمقراطية نحن، ما شو الحل؟ ما عم بفهم. ممكن توكلوا واحد بس يحكي؟ انتخبوه طيب. طيب حزروا شو، أنا مشان بس قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. من هو الصامد المغامر في وجه السيل؟ يبعد عن عينيه الراحة، يتخطى خصما في الساحة. ده مخربط فينا هيك. يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما لتحقيق الإنصاف. وخيال أبيه في الأحلام يوقظ في القلب الحساس حب الخير لكل الناس، مهما كان الثمن من الصعاب. سيظل البطل القناص بكل الصبر والإخلاص، يعمل باجتهاد وعلى أهبة الاستعداد. يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما للإنجاز.